Bonjour tout le monde, اليوم درت لا recette قلت نبارطاجيها معكم. درت لو بسكوي او شوكولا فوري بلا موس او شوكولا ودرنا ان غلاصاج او شوكولا. فوالا ولا ديكوراسيون توجور نقول لكم ترجع ليكم. فوالا راكم تشوفوا هنايا لو غلاصاج او شوكولا ما غطيتش كاع لا بياسه. هنا باش نوجدو لا موس شوكولا. الوغ هنا في الريسيبيون عندي 4 صفار بيض. هنا لا كريم فريش طلعتها بالباتور. هنا لا كريم فريش توجور نستعمل كريم فريش سون سكر. ديرو امبرانت، انا استعملت امبرانت. هنا لا كريم ليكيد درت 400 غرام. هنا نوجدو ان سيرو، هذا ان سيرو خفيفه. هنا نديرو 60 غرام سكر وندير 40 غرام تاع الماء. غير يرفد الغليه حسبوا له 2 دقائق وطفوا عليه. وهنا عندي شوكولا نوار، انا توجور نستعمل هذه دائما نقول لكم في لي موس ديروا شوكولا دو بون كاليتي باش لي موس تاعكم يجيكم بنانه. هنا درت 300 غرام دو شوكولا نوار. دابور نوجد لو سيرو ديالي، نحط في الكاسرونه 40 مليلتر ولا 40 غرام تاع الماء، نزيد لهم 60 غرام سكر. هنا نحرك جوست هنا السكر تاعي يذوب قبل ما نحطو فوق النار. هنا دوك لو سيرو تاعي نحطو فوق النار، غير نشوف السكر تاعي داب وميم طون رفد الغليه نحسب له 2 دقائق ونطفي عليها. اونتر طون لي 4 جون تاعي نخلطهم بالفوي. هنا غير رفد الغليه نحسب له 2 دقائق ونطفي عليها. نزيد نحرك شويه هاد لي 4 جون. شوفوا لو سيرو كيفاش يكون، يجي خفيفه هكذا سخون. نحطو اونفيلي على لي 4 جون تاعي ونحركها. فوالا هنا نشوفو بدا تقل شويه. فوالا دوك هنا نحط لو شوكولا تاعي اللي قلنا 300 غرام دو شوكولا نوار ذوبتها او بان ماري. و بيان سور نخلطو. فوالا هنا لازم يكون تيادا. الوغ نبدا نحط شويه مع الاول باش نخفف لاباري تاعي. هنا نخلطو نورمال باش لو ميلونج تاعي نردو خفيفه. فوالا ودوكا نحطها اون 3 فوا ونخلط من تحت للفوق. فوالا شوفوا لا تكستور تاعها كيفاش تجي بنينه وتشهي. نديرها بزاف في لي زونترومي تاوعي. شوفوا لو فات تشوفوها هكذا تشهيه. فوالا لا موس وشوكولا ديالي شوفوا لا تكستور تاعها كيفاش تجي تشهي هاد لا موسه. شوفوا انا نخدمها بزاف في لي زونترومي تاوعيا. الوغ هنايا دوك نديرها في لابوشادو باش يجينا ساهل لو طرافاي. فوالا هنا لحقنا لو مونتاج. هنا لا موس شوكولا درتها في لابوشادو. وهنايا عندي لو سيرو ا 30. لو سيرو ا 30 نديرو كيله سكر 2 كيلات تاع ما. كي يبدا يغلي نحسبوا له 10 دقائق ونطفوا عليه. هنايا لو سيرو ديالي توجور كي ندير انا غاتو شوكولا ندير له ليكستري دو كافي. اللي ما تحبش لو غو دو كافي تقدر دير على فانيا. وهنا عندنا 3 بسكوي او شوكولا.
ما حبيتش تجينا لا فيديو طويله. الوغ لو بسكوي او شوكولا خدمناه ديجا اون فيديو، نحط لكم لو لين تاع لو بسكوي او شوكولا. فوالا دوزيام و تروازيام. الوغ هنا نبداو لو مونتاج تاعنا. شوفوا هذا البسكوي هذا دائما نديرو معاكم، نحب ندير ان اونترومي به، ندير به لو غاتو غولي. هنا ندير لو سيرو، هنا ما نحرقش لي كوتيه. سيو لا كريم تاعكم حطوها ميم نيفو. فوالا ونزيد دوزيام بسكوي. عبزو ابان بركه باش لو بسكوي يلصق مع لا كريم. ندير لو سيرو، ونحطو لاموس تاعنا. كيما قلت لكم ما تلحقوش حتى لي كوتيه، بعد تفهموا علاش. ديروا لا كريم تاعكم ميم نيفو. فوالا نكمل لو تروازيام بسكوي. فوالا هنا نعبس ابان بركه، ما تزيروش بزاف. وندير لو سيرو. شوفوا هنا لي طرونش تاعنا او شوكولا امبوسيبل نقدر نقطعهم هكذا، لازم نبيت لو غاتو تاعي في الكونجيلاتور باش كي تقطعوا لي طرونش تاعكم يجيكم متحوفين. الوغ انا لو غاتو تاعي نبيتو حتى لو لوندومان ان شاء الله، ونديرو معاكم لو غلاصاج او شوكولا، و بيان سور نوجدو لا كريم شونتي او شوكولا. لا كريم شونتي او شوكولا ندير 150 غرام دو بودر دو شونتيي، نزيد لها 160 مليلتر تاع الماء، نضربها بالباتور ولا بالبيتران، طلع عندي اون كريم شونتيي. انتر طون ندوب 150 غرام دو شوكولا نوار ونخلطها في لا كريم شونتيي، تولي عندي كريم شونتيي او شوكولا. وبيان سور كي نلحقوا باش نديروا لو غلاصاج او شوكولا تشوفوا معايا لي زيتاب. الوغ هنا لو بلاطو تاعي نديرو في كونجيلاتور، نبيتو ليله كامله. هنا في لو ريسيبيون دوبت 250 غرام تاع شوكولا نوار، انا توجور نستعمل شوكولا امباسادور. وعندي هنا في الكاسرونه عندي الحليب، هنا راهو سخون، عندي 120 مليلتر، وعندي لا مارغرين عندي 25 غرام. الوغ هنا نوجدو ان غلاصاج او شوكولا. اللي تحب تغلاسي بغلاصاج ميغوار نحط لها في صندوق الوصف لو لين. كي تحبي ديري لو غلاصاج ميغوار او شوكولا، انا جو بريفير ندير لو غلاصاج شوكولا. الوغ هنا 250 غرام تاع شوكولا نوار. نبدا نحط الحليب، نحطو اون 3 فوا. الحليب لازم يكون سخونه، ونحرك. هاد لو كلاصاج شوكولا بزاف بنينه. هيا شوفوا تجمد مع الاول بصح تعاود تطلق روحها.
ريسيبيون ديالي راهو فوق لو با ماريا. فوالا نكمل كاع لا كونتيتي. هنا لو كلاصاج تاعكم لو شفتوه كان ثقيل تقدروا تزيدوا لا كونتيتي تاع الحليبه، نتوما تتحكموا فيه. نزيد نحط لا مارغرين اللي قلنا 25 غرام باش تدوبلي بهذيك السخانه. لا مارغرين تمد لا بريونس. نقعد نحرك. انا شوفوا لو كلاصاج راهو شويه ثقيل، انا نزيدوا لا كونتيتي تاع الحليب، نزيد حتى 100 مليلتر تاع الحليبه. انا نزيد له 100 مليلتر تاع الحليبه، نحطهم دو فوا. فوالا هذا هو لو كلاصاج تاعنا. شوفوا كيفاش يجي، شوفوا هذيك لا بريونس يجي بزاف هايل هذا لو كلاصاج. شوفوا هذا الكلاصاج يجي بريي اون ديري كلاصاج ميغوار، بصح كي ينشف ما يقعدش هكذا، تروح له لا بريونس. فوالا هذه هي لا تكستور راني نحوس عليها. دوك هنا لو كلاصاج تاعي نخليه على جنب، نخليه توجور على لو با ماري. كي نجي نكلاسي لي غاتو تاوعي لازم لو كلاصاج تاعنا يكون شويه تياده، ما لازمش يكون سخونه. فوالا لو غاتو ديالي او شوكولا بيتو كيما قلت لكم، لازم تبيتوه ديروه في الكونجيلاتور، خلوه ليله كامله باش لو غاتو تاعكم يشد بيان روحو، باش لي طرونش تاعنا يجونا متحوفين. عندي لا كريم شونتيي اللي قلت لكم عليها، وهنا في الكاسرونه شوفوا واش عندي ماء سخون. دوك تشوفوا علاش حنستعمل الماء سخون. وهنا عندي ان بلاطو حطيت البابي كويسون، حطوا دو بريفيرونس بابي كويسون. وهنا شوفوا هاد لي مول اللي حنطبع بهم، عندي هاد لي مول تحبوا ديروا لي طرونش تاعكم مدورين ولا تحبوا ديروهم كاريين. هنا في صندوق الوصف نحط لكم لا هوتور و لو ديامتر. الوغ دوك هنا شوفوا علاش حنستعمل الماء سخون. حندخل هاد المول في الماء سخون باش كي نقطع لا بياس ديالي تجي متحوفه. دخلوه كاع لو المول تاعكم دخلوه كامل، لا لازم كاع يدخل. لا فوالا ماء سخونه قطروه بيان سور. بسم الله ونقطع. علاش قلت لكم لا موس تاعكم ما تلحقوش لي بوردور. لو غاتو ديالكم كي تخرجوه من الكونجيلاتور خلوه واحد 10 مينوت هكذاك طومبيراتور امبيونت باش تبداو تخدموه. ابزو مليح باسكو البسكوي راهو جامد. فوالا ونجبد. فوالا لو غاتو ديالي ما فقتش انايا، عبات لي كنت نصور ابارامون راح لي مقطع باش نوريكم كيفاش قطعت لي بياس، حاجه ما حطرطيوها. دوك تشوفوا معايا واش درت. الوغ لومبورط بياس تاعي نديرو في الماء سخون، نديرو مليح في الماء سخون ونقطرو. هنا علاش ندير لومبورط بياس تاعي في الماء سخون؟ باش الكاطو تاعي يجيني متحوفه. فوالا وهنا نعبز مليح شغل نقطع لا بياس ديالي. ونرفد لو مول، ما تخافوش رفدو غير بالعقل، لا روحو غير بالعقل. فوالا لو غاتو ديالي هنا شوفوا قعد لي بزاف. هنا نطلعو شويه بصبعتيا، نطلع شويه الكاطو ديالي نخليه يقيس 1 سنتيمتر باش ندير لا كريم شونتيي او شوكولا باش ما كثرش بزاف لي كريم باش لو غاتو ما يقهمناش. فوالا وندير
لا كريم شونتي او شوكولا، ندير بون كونتيتي ومن بعد نقص. فوالا وبسباتيه هكذا نطبع لا بياس تاعي وتطلع بشويه بشويه. روحوا غير بالعقل. عاش قلت لكم لو غاتو لازم تخلوه يجمد مليح باش تقدروا تخدموا لي طرونش تاعكم. فوالا ونحطوه على البابي كويسون. المول ديالكم دائما تحطوه في الماء سخونه. الوغ شوفوا فوالا، شوفوا لي طرونش تاعنا كيفاش يجوا. سمحوا لي على يديا مي هذه هي طنجي قطع شوكولا. الوغ شوفوا لي طرونش كيفاش يجونا. هنا يقعد لنا غير لو كلاصاج، بصح قبل ما ندير لو كلاصاج نعاود نديرها في الكونجيلاتور، نخليها واحد نص ساعه هكذاك بركه، نص ساعه لو طون لا كريم شونتي تاعي او شوكولا تشد روحها شويه، ونكلاسيو لو غاتو تاعنا وتقعد غير لا ديكوراسيون. وتوجور نقول لكم لا ديكوراسيون ترجع ليكم. الوغ نكملهم كامل هكذا. نزيد ندير لكم وحده دو مومون راحت لي لا بارتي اللي كنت نقطع فيها باش تفهموا مليح. لو مول تاعي نديرو في الماء سخون، نديرو كامل ونقطرو ونقطع لا بياس. الكاطو راهو جامد، نتوما عبزو مليحه. بسم الله. فوالا روحو غير بالعقل. فوالا انا شوفوا قاعد لي بزاف لا هوتور. هنا نطبع شويه، نخلي قيس 1 سنتيمتر. فوالا وندير لا كريم شونتي او شوكولا، ندير بون كونتيتي، بعد زياده نحوها. تخافوش، الكاطو لي تري فاسيل ويجي بزاف بنينه. فوالا ونطبع بسبعتيه، نطبع لو كاطو ديالي. روحو غير بالعقل، نتوما تدوروا ميم طون طلعوها. فوالا الوغ دوك انا نكمل كامل واش قعد لي، وندير لو بلاطو تاعي في الكونجيلاتور، نخليه واحد نص ساعه كيما قلت لكم، ومن بعد نولو ليكم ان شاء الله نديرو لو كلاصاج وتقعد لنا لا ديكوراسيون. فوالا شوفوا نعطيكم واحد الطريقه. هادوك لي شوت باش ما يروحوا لكمش، شوفوا كي يقعدوا لي شوت نقطعهم نلصقهم. فوالا ونقطع. فوالا نطلع شويه ندير لا كريم شونتيي. هنا شوفوا لا كريم شونتيي خصتني عاود وحده اخرى. فوالا لي شوت تربحوهم يخرجوكم دي بياس، وطلعوا الكاطو ديالكم.
تروحوا غير بالعقل. فوالا، وتجي الحبه متحوفه بيان. فوالا. هنا لو كلاصاج لازم تصفيوه، ها درتو في لو با ماري باش يعاود يطلق روحو، خاطر يشد روحو كي تخلوه هكذاكا. بسم الله. لو كلاصاج تاعكم لازمش يكون سخونه، ندير هكا باش يبرد شويه، يولي شويه تياده. انا لو غاتو ما حاش نكلاصيه كامل. خلو وحدو يحبط. خبطوا غير البلاطو هو يحبط وحده. فوالا. فوالا دوك هكذا نخليهم يشدوا شويه وحديهم، ومن بعد نحطوا لا ديكوراسيون تاعنا. لا فريز تجي بيان مع لو شوكولا، وندير لا في دور. وتوجور نقول لكم لا ديكوراسيون تقعد ليكم، نخلي الشوكولا تشد شويه روحها ونحطوا لا فريز تاعنا. شوفوا هادوك لي شوت يقعدوا لكم، تقدروا ميم ديروهم دون دي فيرين. شمخوه بيان لو غاتو وزيدوا لها لا كريم شونتي وشوكولا، هكذا تربحوا زوج حاجات. فوالا ان شاء الله تكون عجبتكم لا روسيت تاع اليوم. اي كوم توجور نقول لكم، ولا تحبوا جديد ديروا جيم، يجيكم جديد. على بروشين.